نذهب إلى هذه الصور الآن من العاصمة المكسيكية مكسيكو سيتي، ونتابع جزء من هذه المظاهرة المساندة لفلسطين والمطالبة بوقف العدوان على غزة. مظاهرة في العاصمة المكسيكية تأتي من ضمن مظاهرات عديدة تجوب الشوارع والعواصم، عدد كبير من العواصم الغربية والعالمية أيضا، في مد تضامني كبير، مد تضامني شعبي تحديدا مع فلسطين وضد المجازر والإبادة الجماعية التي ترتكبها سلطات الاحتلال الإسرائيلي. تابعنا مظاهرة ضخمة في العاصمة البريطانية لندن، في أيضا في إسبانيا، في إيطاليا، في ألمانيا، التي تشدد وتضيق بشكل كبير على أي مظاهر بالتضامن مع الشعب الفلسطيني وأي مظاهرات رافضة للعدوان الإسرائيلي على قطاع غزة. حتى في الولايات المتحدة مظاهرات متواصلة في عدد من المدن الأمريكية رفضا لسياسة القتل الجماعي التي تمارسها سلطات الاحتلال في قطاع غزة.